ونقول بلكت الله تحمي الوطن وترابه. انت عدل راسك، عدل راسك. لا طبعا ما عاجبيني، انت بدايتها تحكي ولا كلمة تحكي ولا كلمة. ايه جايك جايك. خلينا نشوف ليش تقول هاي. عرفنا والله، عرفنا على روحك. الجندي المكلف قحطان شبعان جوعان سيدي. مو تأدي هاي التحية؟ لك بابا دك تحية عدل، دك تحية عدل، يلا ايه لا احط ايدك على الشمس، لا حارة شوي سيدي. لك راح ينصمت اب ابوكم ويحترق هناك. عرف على روحك يلا. الجندي المكلف فار عاب بزون سيدي. حلو، فار عاب بزون، اكو اشكال بالاسم ما علينا، بس شنو هاي؟ سيدي شوي طلعت من بيت مساجي ما اسولف شعره والله. ما اسولف شعره انت تدري هنا انا راح ينحش؟ تفضل حضرتك. الجندي المكلف خالد محسن حجازي. خلاص محسن حجازي. شنو هاي اساميكم مطلوبه من ورا الصفوف؟ لا سيدي. بجد؟ ماكو ليش؟ انت جندي مكلف ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. شنو حبيبي؟ عيد عيد. جندي عراقي ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. هاي تدري انا هسه حزنت عليك؟ ليش؟ شب لا تضحك، انا عيب. لا تضحك. انت ما عليك، خليك وياي. ايه. انت امك تدري بيك جاي هنا؟ ايه. عاشق الليل؟ ايه. والله؟ والله. والله. والنبي. والنبي. والله. والله. لك ابو كافي. شنو لك تعجبني حيل، تعجبني. تعال ارجع هنا يا ولد، ارجع. ارعن. هاي نشكر راح نحمي بها العراق؟ ابالك لعد. شو اليد امشي جيب لنا سلاح، امشي امشي خل شوف. يعرفون لي سلاح لا؟ ليش ما نعرف؟ اسكت لا حطها براسك، هذا سلاح. اكيد يعني هسه انتم شباب كلها تعرف شنو السلاح، منين ينسحب، منين يحط له طلقات، ترى من قبل صح لو مو صح؟ لا حبيبي بس يطلع لك بابا انت زلمة، لك شنو يرمي؟ لك انتم راح نحمي براسكم هاي وبشعركم هذا العراق. سيد هذا قاتل؟ حشرات. خوش حشاشه عندي الان، خوش راسك. انت باوعت، يلا اشرح لي. شنو؟ لك بابا انت زلمة، شنو؟ يلا اشرح لي. عورتني. اشرح. سيدي هذا شاجور. عافية، حلو الشاجور، كمل. وهاي سبطانه. كمل. كمل. سيدي وهذا غطاء البدل. هذا غطاء شنو؟ البدل. البدل؟ اي. لا تقولها عدل لك. غطاء البدل. عرفه، كمل لي. اي. سيدي وهاي سبرنجة. سبرنجة؟ اي. اوفى، كمل. سبرنجة. سيدي وهاي تسحب السبرنجة. تسحب السبرنجة؟ اي. والله؟ والله. كمل بعد. سيدي انا بحثت بالجوجل بس ما لقيت شيء. بحثت بالجوجل عليها؟ عليها بس ما لقيت شيء ابد. كنت يم امك؟ ايه. يم امك. كمل الشرح. وهذا شاجور. وهذا هذا غطاء البدل. كمل. او هذا شاجور، هذا غطاء. كمل. سيدي هذا بدل غطاء البدل. اعرف غطاء البدل. مالتك غطاء البدل. سيدي خافت عورت. لا تهسه عورك. كمل. سيدي هذا غطاء البدل. هذا غطاء البدل. كمل. سيدي ذاك غطاء البدل. انت تحسس علي مثلا؟ لا والله. لا والله. ابو اسكت اسكت. عيب. لازم تحمون العلاقة انتو. توقف عدل، وقف عدل. لا حد لا يضحك. انا اجيب، تعالوا ليدي جيب لنا الغطاء، جيب لنا غطاء البدل. هاي تاليتها. يلا حبيبي. هذا غطاء البدل. شكله. واقف. واقف؟ اليوم راح اوقفك نص. ممكن يشكل لي اياه؟ يشكل لك اياه؟ يشكل لي اياه. لا شنو؟ لا انت وقف عدل شباب، شباب وقف عدل. يا سيدي عادي. عادي يعرف. تعرف انت؟ يعرف هذا. يا الله انت تدري بيه؟ يعرف. يعني انتم يعني شله من نفس المنطقة. اي ايش عبالك بعد؟ عافية عافية بابني، هسه انت شوية عجبتني بس هاي كفشتك تزينها زين. صار سيدي. توقف عدل. عدل. ها شكل شاجور. يلا شاجور يلا حتى ترمي. تدلل قلبي. تدلل قلبي؟ ويلي على الكعب. هاي صار. صار، انت تدري بروحك شلون سويته؟ يلا ارمي. okay، امري لله. امرك لله.